شيء ثاني لو سعيد؟ عندكم شيء ثاني؟ والله بعد عندي واحد. دوما 4/6/2014، مكان سقوط صواريخ على المدينة. لا لا لك أروش ولا شو عم نساوي؟ لا شو بدها طويلة؟ طويلة شو عم نساوي؟ نحن عم نسلس. بجوز؟